أهلا وسهلا فيكم. اليوم رح أحضر مقلوبة الدجاج مع الباذنجان، والمقلوبة هي طبق من الأطباق الشعبية المشهورة جدا، وبتتكون عادة من خضار مقلية ورز مع اللحم أو الدجاج. مقلوبة الدجاج بالباذنجان مناسبة جدا للعزومات وبيحبها كل أفراد العائلة، وممكن نقدم بجانب المقلوبة سلطة الزبادي أو السلطة الخضراء. لتحضير مقلوبة الدجاج بالباذنجان، أول خطوة بدنا نسلق الدجاج. قطعت الدجاجة ل8 قطع وأزلت عنها الجلد وغسلتها كتير منيح. بحتاج أضيف بهارات السلق وهي فلفل أسود، حب هيل، عود قرفة، ورق غار أو لوري. نحتاج لبصلة مقطعة إلى قطع كبيرة وزيت طعام. في طنجرة على النار رح أضيف كمية زيت قليلة جدا. بضيف قطع البصل والبهارات الحب، وبعدين رح أبدأ بإضافة قطع الدجاج. بتركها تتقلى شوي وبعدين بقلبها على الجهة الثانية. بضيف عليها الماء المغلي وفي الآخر بغطيها حتى يستوي الدجاج. وهيك صارت قطع الدجاج جاهزة. مكونات تحضير مقلوبة الدجاج بالباذنجان: قطع دجاج مسلوقة، شرائح من البطاطا، باذنجان مقطع إلى شرائح، 4 أكواب مرق الدجاج، ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، ملعقة ونص من الملح، ملعقة صغيرة من القرفة، ملعقة صغيرة من الهيل المطحون، ملعقة صغيرة من البهار المشكل، وملعقة صغيرة من الكركم. ممكن نعملها بأي نوع من الرز، بس عشان ما يخبص الرز أنا بحب أخلط مقدار 2 كوب من الرز المصري مع كوب من رز الحبة الطويلة. رح أخلط البهارات كلها مع بعض حتى أسهل على نفسي استعمالها. في زيت ساخن على النار رح أقلي الباذنجان. بعد ما قلينا الباذنجان في نفس الزيت رح أقلي الدجاج حتى يتحمر. في آخر خطوة رح نجمع كل المكونات مع بعضها.
في طنجرة غير قابلة للالتصاق، أول شي رح أحط طبقة من شرائح البطاطا، بعدين رح أرتب قطع الدجاج المقلي بحيث يكون اللحم باتجاه البطاطا والعظم باتجاه الأعلى، عشان لما نقلبها يكون شكلها مرتب وحلو. وبرش رشة من خلطة البهار والملح اللي عملناها فوق الدجاج. الطبقة الثالثة راح تكون الباذنجان المقلي، وبرتبه فوق الدجاج بشكل متساوي. وبرش كمان رشة من البهار. بنضيف الرز المغسول بعد ما خلطت النوعين فوق الباذنجان. وفي آخر خطوة رح أضيف باقي كمية البهارات مع الملح فوق المرقة وأحركها. وبضيفها فوق الرز حتى تغمره. بنحط الطنجرة على نار عالية وبنغطيها حتى تغلي. بعد ما غليت المي رح أوطي النار على الطنجرة حتى يتشرب الرز. وهيك المقلوبة صارت جاهزة. لتقديم المقلوبة رح أقلبها بهاي الطريقة في طبق التقديم. وبنرفع الطنجرة بهدوء حتى نحافظ على شكلها. ممكن نزينها باللوز المحمص. وبنقدم بجانبها سلطة الخضار أو سلطة الزبادي. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة إنها رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، وشوفوا الفيديوهات السابقة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.